الاخر وتكلم الاخر واحد كل شيء، اما ما تكلمش بالطريقة هذيك. لكن ما كان فما تجاوزات كانت في البطولات قبل، كانت فما. فما حاجات ملموسة تنجم تقولها لنا زي شنو اخي؟ نحن Stade Tunisien كل عام ما تنحناش championnat. كيفاش؟ contre CAB. كيفاش نحات؟ عام 84 ما هو تنحى ال championnat. احكي لنا بقى. ربحنا كيفاش؟ CAB، ربحنا CAB في بنزرت وعملنا nul في منزه. عام 84؟ 84، 85، 84. كيفاش نحات؟ تنحى، طلعوا قانون قال لي اللي ماركة في l'aller اكثر من اللي ماركة في ما كانش القانون هذا موجود، طلعوه قانون خاطر ال CAB، فهمت يا اخي؟ فما ماتشوات زاد مع جمعيات اخرين زاد كيف كيف. انا صاروا لي ماتشوات في carrière ي الرؤساء تكلم فيا، وانا عمري ما نهار في حياتي خنت جمعيتي. فما رأي ورؤساء: هيا دهده تو نسيبوك تمشي تلعب coupe du monde ولا تلعب ترى شنو. ايش معناها؟ شنو هو دهده؟ معناها سيب الماتش. في ماتش شكون هذا؟ في ماتش. ستاد وشكون؟ ستاد وجمعية كبيره. ممكن تحت جمال تلمح باش تقول ترجي، ما تحبش تقول. ترجي الرياضي التونسي. كلمك رئيس نادي نتاع ترجي وقتها قال لك؟ انا هاي انا حابش نسمي، انا خويا كلم تو فات. الناس الكل تعرف شكون رئيس النادي وقتها. هكا. كيفاش قال لك؟ رخف رخف شويه. اي، دهده تو تمشي coupe du monde 2002، وانا وقتها عمري 35 سنة ولا 34 سنه. باش كان ما مشيتش 98، انا وقتي في تمكي ومساهم في الترشحات تاع المنتخب، مساهم جزء مش الكل اما جزء، لاعب على 6 ماتشات، 5 ماتشات في ال coupe du qualification coupe du monde، وما مشيتش coupe du monde. عليه؟ خاطر مشيت صححت في النادي الافريقي. ورئيس سابق ترجي كان حابك تصح في ترجي معناها؟ إيه، مش إيه، هي راه نقول لك حاجه، الترجي الرياضي طلبوني indirectement مش من طريق.